الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 17 نوفمبر. لدينا الكثير من التطورات السياسية والعسكرية اليوم. أتمنى من حضراتكم متابعة الفيديو حتى النهاية. سنبدأ بموضوع أوكرانيا والمساعدات العسكرية، حيث ذكرت صحيفة بلومبرج الأمريكية أن المساعدات الأمريكية القادمة لأوكرانيا مهددة بالتأخير حتى منتصف ديسمبر وربما لفترة أطول. كذلك شرحت صباحا أن بايدن أقر تمويل الحكومة الأمريكية ولم تكن تتضمن مساعدات أو أي مبالغ مخصصة لأوكرانيا، ويوجد فقط مليار دولار متبقٍ من الميزانية القديمة سيتم إرسال مساعدات بهذا المبلغ لأوكرانيا. كذلك هناك أمر جديد حيث تم إطلاق نظام SAP، وهو نظام آلي لإدارة موارد الدفاع يستخدمه الناتو في أوكرانيا. يعد نظام إدارة موارد الدفاع الآلي المعتمد على برنامج تطوير تحليل النظام الرائد في مجال الخدمات اللوجستية، وينبغي أن يؤدي تنفيذه إلى تسريع معالجة الطلبات المقدمة من الفرق العسكرية للحصول على الإمدادات من عدة أسابيع إلى يومين أو ثلاثة. ويستخدم هذا النظام في قطاع الدفاع من قبل 44 دولة، بما في ذلك 28 دولة من أصل 31 دولة عضو في الناتو، وأكبر المستخدمين له هم الولايات المتحدة الأمريكية وألمانيا وهولندا وكندا وبولندا وأستراليا. ولكن يبقى السؤال: ما الذي سيفعله هذا النظام إذا لم يتم إقرار حزم مساعدات عسكرية ومبالغ إضافية للقوات الأوكرانية؟ هذا على الصعيد الخارجي، الصعيد الدعم الخارجي العسكري. ولكن لننتقل إلى الجبهات، حيث شرحت لكم صباحا أن القوات الروسية تشن هجوم ضخم باتجاه كوبيانسك. عدلت الخريطة نتيجة بعض التموضع الذي قامت به القوات الروسية في المنطقة هنا، ولكن استطاعت القوات الروسية التقدم باتجاه السكة الحديدية. هنا كما تشاهدون هذه هي السكة الحديدية. تقدمت القوات الروسية عبر هذه السكة الحديدية إضافة في بعض المناطق هنا، وسيطرت على هذه المنطقة باللون الزهري، وتراجعت القوات الأوكرانية إلى الخلف قليلا. إذن ربما بهذا المشهد يمكن أن نقرأ أن القوات الروسية تحاول تطويق كوتلياريفكا من 3 اتجاهات على الشكل التالي، وإضافة عزلها عن إيفانيفكا في المنطقة هنا، أي تحاول تطويق سيليفكا وكوتلياريفكا وعزل إيفانيفكا. وطبعا كما تعلمون شرحت لكم سابقا، القوات الروسية تضغط من الجهة الشمالية ومن الجهة الشرقية على طول هذا المحور. إذن سيصبح المحور على الشكل التالي مع الأيام في حال استطاعت القوات الروسية التقدم أكثر فأكثر، وبالتالي عزل كسيليفكا وعزل إيفانيفكا عن بعضهما البعض. أما في اتجاه سينكيفكا فتستمر المعارك دون أي تقدم واضح. طبعا أعيد التكرار، القوات الأوكرانية نتيجة النقص في الألوية 95 67 و65 اضطرت إلى دمج هذه الوحدات لتشكيل كتائب كاملة جمعت العديد من المجموعات التابعة لهذه الألوية ودمجتها كي تشكل كتائب موحدة. أما في اتجاه باخموت فتستمر المعارك طبعا بين القوات الروسية والقوات الأوكرانية، ولكن كان هناك مناوشات مستمرة بين القوات الروسية والأوكرانية في بيلوريفكا. كذلك تستمر المعارك في اتجاه سبيرني دون أي تقدم لأي من الطرفين. أما في اتجاه شمالي باخموت فتنطلق القوات الروسية بهجمات باتجاه بودانيفكا. تحاول القوات الروسية التقدم باتجاه القرية منطلقة من المواقع التي سيطرت عليها مؤخرا، ولكن لم يتم إحراز أي تقدم. تستمر العمليات العسكرية في هذه النقطة. إضافة لذلك في الجهة الجنوبية تحاول القوات الروسية الضغط باتجاه شمال كليشيفكا، تحاول استعادة السيطرة على هذا المربع الرمادي الذي حدثتكم عنه صباحا. ومن هنا يوجد طريق يمكن للقوات الأوكرانية سلوكه والتوجه إلى جنوبي باخموت. تحاول القوات الروسية توسيع سيطرتها في هذه النقطة وتستمر المدفعية في العمل. إضافة لذلك تقوم القوات الأوكرانية بقصف عنيف تجاه مواقع القوات الروسية. أما في أندرييفكا تستمر المعارك بين الطرفين دون إحراز أي تقدم، ولكن يبقى التقدم اللافت والجبهة الأبرز والمشتعلة حديثا هي جبهة أورليفكا أو غورلوفكا. طبعا أحبائي تستمر المعارك بين الطرفين في هذه المنطقة، كل طرف لديه خطته لديه تكتيكاته.
لذلك قامت القوات الروسية بالتقدم في هذه المنطقة والسيطرة على هاتين المنطقتين باللون الزهري، فيما قامت القوات الأوكرانية بتوسيع سيطرتها في هذا النطاق والسيطرة على هذه المنطقة كما تشاهدون، وبالتالي يضغط الطرفين بهذا الاتجاه. أعيد تذكير للمرة الرابعة، القوات الأوكرانية استخدمت مجموعات اللواء 47، مجموعات كاملة مع مدرعات يتم استخدامها في المنطقة هنا للمعارك، لخوض المعارك. طبعا مقاتلي اللواء 47 لديهم خبرة طويلة في المعارك، لذلك تم استخدامهم إلى هذه الجبهة في أورليفكا تحديدا. طبعا لمن لا يعلم، اللواء 47 كان موجود في منطقة زابوروجي تحديدا اتجاه أوريخيف، جبهة روبوتيني. أما في اتجاه أفدييفكا فقد استطاعت القوات الروسية تحقيق تقدم كبير في عدد من النقاط. سأبدأ بالشرح، رجاء تابعوا الفيديو حتى النهاية ولا تنسوا الانضمام إلى القناة. طبعا سنبدأ بهذه الجبهة الجنوبية الشرقية، حيث استطاعت القوات الروسية التقدم، وكما تشاهدون هي الجبهة الأبرز من ناحية تقدم القوات الروسية في هذه المنطقة. تقوم القوات الروسية تباعا بنقل تعزيزات كبيرة إلى هذه المنطقة. أصلا في هذه المنطقة يوجد العديد من التشكيلات العسكرية كما تشاهدون، وهو ما يميز هذه الخريطة. هذا المحتوى ينشر التشكيلات العسكرية للطرفين، وبالتالي الأمور مكشوفة. لذلك كما تشاهدون استطاعت القوات الروسية التقدم والسيطرة في هذه المناطق. كانت هذه المنطقة صباحا رمادية، ولكن استطاعت القوات الروسية التقدم والسيطرة وتوسيع السيطرة. حاليا تخاض معارك عنيفة في هذه المنطقة المحيطة بالسيطرة الروسية، إضافة إلى سيطرة روسية إضافية على هذه المنطقة. تقدم واضح للقوات الروسية. تحاول القوات الروسية كما شرحت صباحا التقدم في هذه المنطقة والالتفاف وقطع الإمداد عن القوات الأوكرانية المنتشرة في هذه المناطق في الخطوط الأمامية. أما في الجهة الشمالية من أفدييفكا تحاول القوات الروسية الضغط باتجاه مواقع القوات الأوكرانية، ولكن تتحصن القوات الأوكرانية في عدد من النقاط على الشكل التالي رسمتها. هنا يوجد مبنى مرتفع يرصد المنطقة هنا، وبالتالي القوات الروسية حركتها مرصودة. أي هجمات يتم إفشالها الطيران الروسي يعمل على استهداف هذه المواقع، ولكن حتى اللحظة لم يتم إحراز أي تقدم. كذلك يوجد مبنى شاهق الارتفاع كما تشاهدون في هذه النقطة. تحاول القوات الروسية العمل من خلاله، تحاول وصول أحزمة الغابات هذه للتقدم باتجاه المبنى. طبعا كما تشاهدون أيضا هذه المنطقة أيضا محصنة، القوات الأوكرانية محصنة فيها بشكل كبير. تحاول القوات الروسية العمل على هذه النقاط للدخول باتجاه المنطقة الصناعية في أفدييفكا هنا، وبالتالي التقدم الروسي في هذا الاتجاه محكوم بالسيطرة على هذا المبنى وهذا المبنى للتوغل في الجهة الشمالية وللدخول عبر هذا الطريق. يوجد بعض الدفاعات الروسية الأوكرانية القوية هنا على القوات الروسية التعامل معها للدخول. إذن هذا هو الوضع في شمالي أفدييفكا. أما في اتجاه ستيبوفي تبقى الأمور كما هي، وفي اتجاه كراسنوريفكا تبقى المعارك مستمرة على طول الخط، طول الجبهة الشمالية في هذه المنطقة. أما القوات الأوكرانية فتحاول الضغط باتجاه مواقع القوات الروسية مؤخرا في بيرفومايسكي دون أي جدوى. أما في محور جنوب دونيتسك فتستمر المعارك بين القوات الروسية والقوات الأوكرانية. جرت مناوشات في منتصف النهار استطاعت من خلاله القوات الروسية التقدم في هذا الحزام عبر حزام الغابات هذا. لذلك تجدون المساحة بشكل مستطيل وتقدم صغير في هذه النقطة، ولكن تحاول القوات الأوكرانية إخراج القوات الروسية من هذه المنطقة عبر استخدام الدرونات. أما في مخزن زابوروجي فتستمر الهجمات الاعتيادية من قبل القوات الأوكرانية. حدثتكم صباحا أن القوات الروسية تحاول العمل على استعادة هذه المنطقة، ولكن لم يتم إحراز أي تقدم حتى ساعات المساء الأولى. أما في خيرسون فقد وضعت على قناة التليجرام بعض المشاهد للجنود الأوكران منتشرين على الضفة التي تسيطر عليها القوات الروسية في هذه المنطقة. العمل ما زال مستمرا في كرينكي. أعيد تذكيركم، تعتيم أوكراني كبير في هذه المنطقة، لا تصريحات إلا حتى حين يحققون بعض الانتصارات ليتم الإعلان عنها. أما القوات الروسية تواصل العمل على المجموعات الأوكرانية المنتشرة في كرينكي. أما بقية الجبهات في خيرسون فلا يعني المعلومات
ضئيلة جدا، لا معلومات حتى اللحظة. إذا أحبائي هذا كان كل شيء حتى ساعات المساء. أي جديد سأوافيكم به. أتمنى من حضراتكم دعوة أصدقائكم إلى القناة، مشاركة الفيديو مع أصدقائكم، كذلك لا تنسوا الانضمام إلى القناة والاشتراك بها، ولا تنسوا الدعم المادي للقناة. هذه قناة مستمرة بدعمكم ماديا. التفاصيل موجودة في الوصف الخاص في الفيديو. شكرا لوقتكم الثمين، لمتابعتكم، وإلى اللقاء بفيديو آخر.